سألت نفسك في يوم هل ممكن الموبايلات تستبدل الكاميرات؟ وهل لو عندك فرصة تشتري ايفون حديث او كاميرا ديجيتال لو الاثنين بنفس السعر تشتري ايه؟ خلينا نشوف. عشان نجاوب على الأسئلة دي خلينا ناخد موبايل من أحدث الموبايلات من حيث الجودة والتكنولوجيا وكاميرا فول فريم ميرورلس من أحدث الكاميرات. هنقارن ما بين وحش التصوير الايفون 16 برو مع الكانون R8 فول فريم ميرورلس كاميرا. ليه الايفون؟ عشان الايفون من أحدث الموبايلات ومن أحسنها جودة في التصوير، فالتكنولوجيا وجودة التصوير بتاعته من أعلى الحاجات الموجودة في السوق. طيب ليه كانون؟ الكانون ليها تاريخ طويل جدا في صناعة الكاميرات، من أيام الدي اس ال ار الديجيتال كاميرا كان في السوق الكانون والنيكون، وبعد ما حصلت ثورة الميرورلس كاميرا كانت السوني اللي بدأت بيها، بس كانون برضو بقت هي والسوني أقوى شركتين في المجال. طيب السؤال دلوقتي، لو أنا عايز أبدأ صناعة محتوى أو أعمل فيلم قصير أو حتى أصور عادي، الأحسن أجيب كاميرا ولا أجيب موبايل جديد؟ ومين هيدينا أحسن نتيجة؟ في حلقة النهاردة هنعرف بالظبط مين أحسن من حيث الجودة، المزايا والمواصفات والتكلفة. من حيث الجودة هنتكلم على حجم السنسور وجودة العدسات وعدد البكسلات. في ناس كتير تعرف المعلومة دي، بس في ناس أكتر ما تعرفهاش، إن جودة الصورة بتعتمد على مجموعة من العوامل أهمها السنسور اللي جوه الكاميرا، وكل ما زاد حجم السنسور ده معناه إن الجودة أحسن. فعشان كده كاميرات الفول فريم هتلاقي الحجم السنسور بتاعها أكبر عن الكروبت فريم وعن الموبايلات بفرق كبير. فلو بنقارن بين حجم السنسور في الآيفون والكانون R8 هنلاقي حجم السنسور في الآيفون أصغر بكتير، بس هما بيعوضوها بتكنولوجيا لمعالجة الصور، والصراحة التكنولوجيا دي كويسه جدا، بس من حيث الجوده الكانون R8 يكسب. تاني حاجه جوده العدسات، ودي الميزه الرئيسيه اللي بتفرق الكاميرات عن الموبايلات. في الايفون هتلاقي فيه 3 عدسات صغيرين ثابتين، اما الكاميرات فانت بتقدر تغير العدسه، والعدسات بتبقى مختلفه في الحجم والجوده، ومما لا شك فيه ان استخدام عدسه كويسه بيفرق جدا في جوده الصوره، وهنا برضو الكاميرا تكسب. ثالث حاجه بقى من حيث الجوده كام ميجا بكسل، ولما نيجي نتكلم على جودة البكسلات، يا عم هو في حاجة اسمها جودة الميجا بكسل؟ قصدك كام ميجا بكسل؟ طبعا المتعارف عليه ان كل ما زاد حجم الميجا بكسل ده معناه ان الجودة احسن. هقول لك اه ولا. ليه؟ لان في الايفون بيقولوا عندهم 48 ميجا بكسل، فهم عندهم تكنولوجيا معينة بيقسموا كل بكسل لاربع بكسلات، ففعليا الجودة ال 48 ميجا بكسل دي هي فعليا 12 ميجا بكسل، فهي فعليا هتبقى نص او تلت جودة ال 24 ميجا بكسل في الكانون. ودي خدعة ابل اللي بيستخدموها عشان يسوقوا المنتج بتاعهم، وفي نفس الوقت يخلوه لحجم الفايل كبير فتعوز تشتري ذاكرة اكبر في الاي كلاود، فهي كلها خدعة تسويقية مش اكتر. لكن من ناحية تانية تكنولوجيا الموبايل متطورة جدا، فمعالجة الصور فيها احسن، بس ما تنساش حاجة مهمة، ان الكاميرا بتعيش اكتر بكتير من الموبايل. تاني حاجة هنتكلم عليها النهاردة هو المزايا والمواصفات وسهولة الاستخدام. اول ميزة للايفون او اي موبايل تاني هو سهولة الاستخدام، يعني في 3 ثواني هتقدر تطلع الموبايل من جيبك وتصور صورة او فيديو اللي مستحيل يحصل في الكاميرا. ورغم ان الكانون R8 هي كاميرا خفيفة جدا، هي اخف كاميرا فول فريم، بس الكاميرا مش بودي بس، في كمان عدسات، وكل ما كان العدسة جودتها احسن هتلاقي حجمها اكبر ووزنها اتقل، فدي نقطة للايفون. بس لو بنتكلم في شغل احترافي، انت عارف هتنزل فين وهتصور ايه، وعندك بلان ومجهز ادواتك، مش الكاميرا بس، العدسات والترايبود وغيره، وعندك خطة واضحة بتنفذها، فطبعا الكاميرا بتبقى احسن في حالة الشغل الاحترافي. تاني حاجة بقى الميزة الرئيسية للكاميرا عن الموبايل هو التحكم الكامل في كل حاجة، المانيوال مود، فتقدر تتحكم في الشاتر اللي هو سرعة الغالق، وتتحكم في الابشر اللي هو فتحة العدسة، وتتحكم في الايزو والاكسبوجر. وفي حاجة زي التايم لابس مستحيل الموبايل ينافس الكاميرا. صحيح الايفون الجديد فيه زرار للتحكم في فتحة العدسة الاف ستوب، ولو استخدمت اب زي البلاك ماجيك ده هيخليك تتحكم في الشاتر سبيد او سرعة الغالق، بس في الاخر التحكم ده محدود، يعني مثلا ما تقدرش تفتح العدسة لمدة نص ساعة زي ما بتقدر تعمل كده في الكاميرا عشان تصور حركة النجوم. ولو عايز تصور حاجه زي الشلالات لونج اكسبوجر ده هيبقى صعب جدا بالموبايل، فالحد الاقصى لسرعه الشاتر هتبقى نص ثانيه، في حين ان انت في الكاميرا العاديه تقدر تفتحها اي مده انت عايزها. وعشان تعمل تكنيك زي لونج اكسبوجر في الموبايل لازم تستخدم ابس معينه عشان القصه دي، فهتستخدم سلو شاتر كام لو معاك ايفون، ده ابلكيشن هتنزله اونلاين وهو ابلكيشن مدفوع، او لو عندك اندرويد يبقى هتستخدم سلو شاتر اند موشن كاميرا. لو اتكلمنا على الاوتو فوكس وازاي الكاميرا بتركز على موضوع التصوير، هنلاقي الكانون R8 مميزه جدا في الحته دي، بس برضو الموبايلات الحديثه مستواها محترم جدا في الاوتو فوكس، فالاثنين هنا هياخدوا النقطه. اما بقى في تصوير الفيديو فهنا حلاوه الايفون، طبعا الكانون R8 كجوده تصوير في الفيديو والصور فوق الممتازه، بس التكنولوجيا المستخدمه في الايفون بتديك شويه مزايا من حيث تصوير الفيديو، عدد الفريمات في سلو موشن اعلى،
والايمج ستابلايزيشن او منع الاهتزاز في الايفون ممتاز جدا، لدرجه ان حتى لو انت شايل موبايل في ايدك وماشي بيه هيديك احساس ان انت اكنك مستخدم جيمبل. حتى الكاميرات الحديثه اللي فيها امبودي ايمج ستابلايزيشن ما بتبقاش بجوده الايفون، واللي سعرها بيكون 5 اضعاف الايفون. ففي النقطه دي الايفون يكسب. اما بقى من حيث اليوزر اكسبيرينس فهنلاقي الموبايلات تفوقت بمراحل عن الكاميرات، لان الكاميرات لسه شغاله بالطريقه التقليديه، في حين هنلاقي في الايفون الجديد زرار مخصوص للتصوير، زرار بيتحكم في فتحة العدسة والزوم والاكسبوجر وغيره، وده خلى تجربة الموبايل اكنك بتستخدم كاميرا احترافية. فالتطور الرهيب في الموبايلات خلى التجربة احسن واسهل وتجربة مرنة وسريعة، وهنا الموبايل يكسب. تعالوا دلوقتي نتكلم عن التكلفة، لان دي الحاجة الرئيسية اللي هتأثر في قرار الشراء. رغم ان الايفون يعتبر موبايل غالي، بس مقارنة بالكاميرات ما زال رخيص. في الكاميرات لازم تحط في اعتبارك انك مش تشتري كاميرا بس، هتشتري عدسات وبطاريات وميموري كاردز، ودي تكلفة إضافية. دي كلها ممكن تكلفتها ما يبقاش موجودة في الموبايلات. الايفون ممكن يبقى موبايل غالي، بس لو اعتبرناه استثمار على المدى الطويل وإنك هتستخدمه في صناعة المحتوى ممكن يكون هو الحل الأمثل من حيث التكلفة. طب النتيجة النهائية إيه؟ أنا كده اتلخبطت، اشتري ايفون ولا اشتري كاميرا؟ عشان الامور تبقى واضحه، لو انت بادئ النهارده صناعه محتوى فنصيحتي ليك انت فعليا مش محتاج ولا ده ولا ده، لان مجرد البدايه بالموبايل اللي في جيبك هيكون كفايه. معظم الموبايلات بتصور 4K، مش لازم يكون فيها 3 أو 4 عدسات. الموبايل اسهل في الشيل واخف في الوزن واسهل في الاستخدام، وعلى المدى الطويل هيبقى اوفر لان كده كده بتستخدمه كتليفون وكده كده موجود في جيبك. ولو عايز تستثمر زياده استثمر في حاجه زي الاضاءه او في مايك، ده هيكون افضل. اما بقى لو انت صانع محتوى اوريدي وعايز تطور من نفسك وعامل بادجت للموضوع، فساعتها تجيب موبايل احدث وتزود عليه اكسسوارات زي ترايبود او جيمبل او غيره. اما بقى لو انت عايز تعمل شغل احترافي وتشتغل بروفيشنال مع عملاء، فطبعا مما لا شك فيه الكاميرا هتكون احسن. وقول لي في التعليقات تحت ايه رايك اهم حاجه في صناعه المحتوى، هل هي الادوات المستخدمه ولا الفكره ولا الاستمراريه؟ منتظر تعليقاتكم، وما تنسوش اللايك والشير، ونشوفك الحلقه الجايه. سلام.